كل واحد فينا عنده خريطة صدمية، trauma map، خريطة داخلية كتكون من تجارب ما تهضماتش باقا واحلة. ولكن قبل ما تعرف الخريطة الصدمية وفاش غادي تنفعك، خصك تعرف الصدمة كيفاش تشكلات عندك بعدا. علميا، ملي كتجرح نفسيا، واحد الجزء في دماغك كيشعل بلا ما يتشاور معك، سميتو اللوزة الدماغية، amygdala. هي داك ال détecteur ديال الخطر، كتحس بالخطر وكتقول لك واش تواجه، تهرب ولا توقف حسب درجة الخطر. لا شفتي السبع ماشي بحال لا شفتي الكلب، اعزكم الله. ملي كتشعل اللوزة الدماغية، العقل اللي كي raisonner وي analyser كيطفى. هاد العقل هو ديك القشرة الجبهية الأمامية، cortex préfrontal. علاش كيطفى؟ حيت التحليل والتركيز خصو وقت، وانت دابا وليتي في ال survival mode، ما عندكش الوقت. وهذا الشيء كامل ما كيكونش عنده وقت محدد. تخيل معايا انت عشتي حدث كامل، امتى وقع الله اعلم. المسؤول عن تنظيم الذكريات بزمنها، الحصين، l'hippocampe، ما بقاش خدام، ما كيشدش الحدث اللي وقع وكي classer في الوقت ديالو، كيبقى محبوس عندك لداخل في الجهاز العصبي. وهنا فين كتنفعنا الخريطة الصدميه، باش كل مرة تبان شي اشارة كتشبه لداكشي اللي جرحك وكيعاود يفيق، كتفهموا اشنو هو. يعني الجسم ديالك فصلك عن الحدث باش يحميك. كل واحد فينا عنده trauma map خاصة به، وخصك تعرفها باش تعرف تحمي راسك. السلام عليكم.